تخيل ان انا بقلب في السوشيال ميديا لقيت ناس عامله فيديوهات تعليم بيع، بيقولوا لو العميل قال لك كذا قول له كذا، ولو قال لك كذا قول له كذا. انا بقيت هتشل، انا بقى اتعوج. يا جماعه البيع مش وصفه. طب انا العميل بقى ما قاليش الكذا ولا الكذا اللي انت قلتها ده، هجيبك منين ترد؟ ما المقلد او المتلقن عمره ما هينجح. فين انا بشخصيتي والمنتاليتي بتاعتي ارد على العميل ازاي؟ احنا هنا في الفيديوهات اللي احنا بنعملها احنا بنقدم لك طريقه تفكير، ما بقولكش لو العميل عمل كذا اعمل كذا. دي وصفه مطبخ، حط 3 معالق سكر على معلقتين دقيق. الكلام ده مش موجود في البيع. انا ما اعرفش اقول لك لو العميل عمل كذا هتقول له كذا وتقول. طب ما هو ممكن العميل يطلع واحد تاني خالص ويقول كلام تاني خالص. هتلاقي نفسك لو انت متلقن او لو انت مقلد هتهنك، هتقعد عامل كده، لان اللي قالك ما قالكش لو حصل ده هتعمل ايه. انت ما عندكش، هتاخد الصدمه لان انت بتقلد. عارفين دي بتحصل فين؟ الناس اللي بتفهم في الشطرنج هتلاقي في حاجه اسمها افخاخ. واحد يعرض لك فخ للشطرنج، ابتدي الافتتاحيه بكذا واعمل كذا واعمل كذا واعمل كذا، والملك يموت في 10 حركات. بتلاقي نفسك في الحركه الثالثه اللي قصادك حرك قطعه غير القطعه اللي انت متعود انها تتحرك. عارف ايه اللي بيحصل؟ انت بتخسر الدور في 3 ثواني، بتبتدي تلوش. طب ده يقول ايه؟ ان دايما لازم يكون عندك فكرك. انا بحطك على الطريق، لكن تمشي تمد طريقه مشيك على الصف اليمين ولا على الصف الشمال دي بتاعتك، دي الدستور بتاعك. تفهم الموضوع ده هتلاقيه مشروح بالملي في الفيديو بتاع خليك جنبها. اللي انا عايز اقوله يا جماعه، فن البيع هو 30% موهبه و70% اكتساب مهاره. طب ال 30 اللي عنده 70% ممكن يقلل ال 30؟ ممكن. انا ما عنديش الموهبه، ممكن بالتكرار وبالمهاره وبالتعليم توصل لل 100%. اوعى تقلد حد. ليه؟ لان العملاء مختلفين. اذا تنت الموضوع اوعى تكون مقلد، لان في اي قصه في طرفين. ما تقدمش ان الطرف اللي قدامك هيقول كذا ويقول كذا ويقول كذا، ان ممكن تلاقيه فاجئك بكلام تاني خالص، باسلوب تاني خالص. فبدل ما تبقى تتصدم، البياع الشاطر الوينر لازم يكون عنده مرونة، لازم يكون عنده لياقة لتغير الموقف في اي لحظة. الفجأة ان لقيته بقى في صفك بعد ما كان ضد.